عمري 13 سنة، بالتحويطة وعايشين بغرفة وحدة. إنه كنت روح على الشغل وإجي، ما إنه بس روح، يعني حياتي كانت شغل وبيت. هون حدادي وأبوي. يعني كنت أخجل شوي، مرات ما كانت تزبط معي، وتعلمت كتير أشياء عن الثقة بالنفس. يعني لولا ال Right to Play ما كنت ضليت هيك، كنت مشيت بالغلط. أكيد أنا إنه بالمهارات الحياتية اللي اكتسبتهم قادر كملهم، قادر كملهم يعني للأخير. يعني إذا ضليتني نسائم نفسي يمكن صير يمكن ممثل أو مغني رابر. يعني إذا ضليتني كمان مصر على الشغل اللي بدي إياها، أو إنه ثقتي بنفسي كتير واستمعت للآخر واحترمت رأيهم، يعني هاي بتوصلني للشغل اللي أنا بدي إياها.